جهاد عند ياسمين بالبيت. جهاد افتح الباب هلا، يلا، بعرف انكم جوا. مين اللي ممكن يعمل فيني هيك شيء؟ حاولي تتذكري ياسمين. رح تشهد باللي قلت لك عليه إذا اجت الشرطة. خد السلسال يلي برقبتها مطابق للسلسال المسروق. غصون بيتها هون. أمي؟ غصون ضبي أغراضك هلا، عم تفهمي؟ أنا بحاجتك ماما، لا تتركيني وتروحي. أهلا وسهلا فيكي حبيبتي. عشق ودموع، يوميا 6 المساء على LBCI.